بسم الله الرحمن الرحيم. هي شقة للإيجار، مساحة 90 متر، قانون جديد، رحاب 1، مجموعة 2. هي الصالون، طبعا الصالون بشوف طالتها على الشارع. عندنا المركز الطبي والبنوك من هون. هاي الباب الرئيسي، عبارة عن غرفتين نوم، حمام ومطبخ، فيها غاز طبيعي. تشطيب الشركة طبعا. عندنا غرفة تانية هون فيها بلكون. هاي النادي. عندنا الحمام. وهي الغرفة الكبيرة، طبعا كمان فيها بلكون. هي إيجارها شهري 5000، طبعا مدة طويلة لأنه باعتباره قانون جديد، ممكن نأجر سنة أو سنتين. الشقة متاحة للي بيحب يكتب comment تحت ويعمل اشتراك بالقناة، ولا ننسى ال like، وبنشوفكم بشقة جديدة إن شاء الله. شكرا لكم.